ألو، أي عزوز؟ إيه؟ أيوة، حطيت السم في العصير. لا لا لا، أنا مش سامعاك. استنى، أنا هطلع وأكلمك من بره. استنى، ما تكتبش. عارفة إن أكل المستشفى ملوش طعم. طول عمري كان نفسي يبقى ليا أخت. بيقولوا البنت قلب أبوها وحنان أخوها. قلب أبوها دي كده؟ أبوك ما بيهواش في الدنيا غيرك. حبك وأنت صورة على الحيط. ما حبنيش أنا وأنا لحم ودم قدامه. أكدب عليك لو قلتلك إنه حضني مرة حضن الضمير. إنت إيه اللي جابك يا زين؟ جيت آخد أختي في حضني وأسند أبويا في شبته. مجيتك دي هتخلي أبوك يولع فينا كلنا شمع ينور سكتك. مجيتك هتلخبط عيشتك وعيشتنا. لو فاكر إن الديابة هيسيبوك تورس بالسهل تبقى طيب. والطيب وسط الديابة بيتاكل. أنا مش جاي أورس. أنا طول عمري نفسي يبقى لي ناس. أنا عشت فرع مقطوع ويابس. يوم ما لقيتكوا حواليا في النيابة كنت فرحان قوي. نفسي يبقى حواليا ناس. خدوني وسطيكوا والمعز المذل. أنا ما عايز ورث. وهشتغل زي أي حد وأقبض أجرة. بس خلوني وسطيكوا. أخوكي كسيب ومعرفش طريق اللقمة السهلة المرتاحة. كله بيعمل شبعان لغايه ما يغرفوا له الطبق وياكل بعزم ما فيه. ابوك مش هيشوفها غير كبير على الكل وهيديك التركه كلها. اطمني، انا عمري ما اكلت لقمه ما شقتش فيها. خدوا التركه وخدوني فوق البيعه. انا عايز ناس مش مال. انا عايز عزوه ولحم ودم. جيتك هتفتح في وشنا كلنا ببان الدم. امشي يا زين، اسمع كلام اختك اللي من صلب ابوك وامشي. المال هيعمل في الاخوات كده؟ ده احنا اتنين ما كترناش على بعض. ويعمل اكتر من كده. انت ربيت اتخلت زهيرة الطيبة بنت الراجل الطيب. احنا ربيت وسخ المال ومكر الديابة. انا يوم عرفت ان انا حالي فرحت وقلبي رقص. جيت انت وكسرت فرحتي. ابوك هيذل عزوز وعزوز هيذلني. أنا اللي محليني في عينه بس المال. لو راح هيطلقني ومش بعيد يتجوز عليا عشان يكسر نفسي هو وأمه. أنا مش عايزة نفسي تتكسر يا زين. استهدي بالله، استهدي بالله يا حبيبتي، استهدي بالله. والمعز المذل ما في حاجه تكسر نفسك طول ما انا ليا انفاس في الدنيا. استهدي بالله يا اختي، استهدي بالله. نسيت انا كنت جايه لي. انا جايبه افطار عشان نفطر سوا. مني ليكي. ان شاء الله اللي يشربها غيرك يدفعها. طب انا مش هشرب لوحدي. جايبه لنفسي. اللهم لك صمت وعلى رزقك افطرت. ربنا يسعدك يا حبيبه يا اختي ويرزقك الخلاف الصالح يا رب. يلا اكسر الصيام. دعوه الصايم ليها نصيب في القبول. بسم الله. سامحيني لو ظهوري بوظ فرحتك يا حبيبتي. سامحني يا زين. اتفضل يا خال. زين يا حبيب ابوك. طول ما ابوك في الدنيا فانت قد الدنيا.
امال يا خال، طول عمر الشرطه في خدمه الشعب، ان الاوان ان الشعب يبقى في خدمه الشرطه. سلمنا السفاح بيضة مؤشرة، يعني براءه. براءه يا كبير النيابه. الحمد لله. الف بركه يا حبيب اخوك، الف بركه. مبروك البراءه، مبروك. الله يبارك فيك. ياه، مين يقول الدنيا تراضيني كده مره واحده؟ اخ يصلب ظهري، واخت تحن عليا، واب سند بصحيح، بعد ما كانت الدنيا مداني ظهرها ومعانده معايا. الدنيا اللي معانده معاك دي انا هجيبها لك متكتفه تحت رجليك، وتطلب العفو والسماح، وتتمنى لك الرضا ترضى.